خلي امير يروح يجيب اثير يصالحك، انا راح اروح اصالحه. زينب بنت الديوانية تصالح ابنها أثير بمناسبة عيد ميلادها بطلب من المتابعين، وتنصدم بردة فعله. زينب فدوة خلي امير يروح يجيب اثير يصالحك، انا راح اروح اصالحه. اذا تعارك وياي شلون؟ انا راح اروح اصالحه. انا راح اروح اصالحه. هو وين امير؟ خطيه اثير كان غير يجي هو يصالحني. اثير اثير اثير، ما هو خاف طالع، ما هو خلنا نغسل رجلي، صار بهن شلون هاي. ها اثير جاي نتصالح انا وياك؟ ها غير يوم عيد ميلاد تصالحنا اثير. اثير ما يحكي. احكي ها تعاي هنا، حطي لي شيء، بدي احط عليه الموبايل، بدي احط او اشتكوا ما ادري خي اصلا رنده انقلت من الحكومية. رنده صار لها سنة ونص من انقلت من المدرسة الحكومية. انقلت من الحكومية رنده من زمان. راح يجي نطلب المحامي علي نجيب، اخلي علاوي يجيبه. المحامي علي نجيب يطلب للمحكمة ويطلب انه تتحال البنية للجنة طبية وش اسمه وتحقيق بالمدرسة، شلون صارت العركة وليش، والمديرة والمدرسات كلها تحضر. فشلون؟